هذا درس station. لاحظوا هادو واحد 4 ديال les stationnements، والسيارة غادية باش دير stationnement ديالها. هنا السيارة غادية مزيان، غادية في واحد الوضعية جيدة باش يمكن ليها دير station. تبعها السيارة الثانية بطبيعة الحال. حنا اللي تيهمنا هو انني خصني نجي مقاد ونرجع. هادي هي الحديدة اللي غتخدم عليها station. هنا عندنا جوج حديدات تيحطوا في الامتحان. لان اول حديده تتبان هي هذه ما تنشدش عليها لان كتكون بعيدة على السيارة. لاحظوا بعيدة على السيارة مزيان. اذا الحديدة اللي كنشد انا هي هذه الحديدة اللي كتكون قريبه للسيارة. العلامة اللي كناخذها، ال repère اللي كنخدم عليه مزيانه. يلا هي دائما بالنسبة لهاد الحديدة اللي كتكون قريبه للسيارة. اذا بطبيعة الحال كل مدرب كياخذ ال repère اللي كيسهل عليه العملية ديال station. Embrayage، تقلي l'embrayage. زيد شوية بارك مزيانه. يلا يلا. اذا هنا لاحظوا مزيان السيارة خصها تدخل مقاده stationnement دون لمس اي علامة. Stop مزيانه. يلا حاولي تقادي الروايد، قادي الروايد ديولك، قاديهم. صافي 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 صافي. ردي الروايد ديولك ليه، ردي الروايد كاملين ليه. يلا خرجي من stationnement، ديري point mort premier signal على اليسار. عند ال demi-tour، هذا كيتسمى ال demi-tour. في ال demi-tour ما تيخصنيش نمشي نخرج عند الخط الاصفر. لاحظوا مزيان. يلا تنسبق الروايد هما الاولين. لاحظوا سبقت الروايد هما الاولين، عاد كنمشي لل vitesse باش كندير marche arrière ديالي. ملي كندير marche arrière كنحاول نشوف في ال rétroviseur، يعني في المراية، باش كنقرب الرويده للتروطوار، نحاول ما نقيسش ال trottoir. Stop. يلا دوري الروايد هما الاولين، ال signal على اليسار، point mort premier، point mort premier. يلا هرب شو الكراج.